إن الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وزيدت التاء لضمير الشخص المتكلم الواحد المذكر كان أو مؤنثا في ضربت بضم التاء لأن تحته ضربت أنا مضمر لأن تحته مالت أي ضربت مالن أنا مضمر وقد مر نظيره في الإعراب متى خبرنا يسلفنا والقياس يزاد من حروف أنا إلا أنه أهون ضربت سبال تاء تجمره بسرو أنا سلالة أنا قال مجمر يلبت من دي نبر أنتما سلالة هما اندلنو من دي نبر هو يلبت ضرب نو هو نبر أو ضرب أدري من حروف أنا ما هو لبت أنتما لالو يالو من يشرجنا هما على إندوسرنو أدري من دي نبر هو يلبت استمدوا ضربوا ويضرب ضرب نو أو ضرب أو ضرب ألف كوسرنا إلا أنه مرحبا ولا يمكن زيادة من حروف آن للالتباس لأنه لو زيد همزة وهي حقيقة ألف تحركت التاء بتثنية الغائب من اللي هن ضرب بتلو أي ولو زيدت النون التبس بجمع المؤنث الغائب ضربنا اللي هن أيوه ولا يمكن أيضا عجز المحروف إلا من حروف الإلا مرحبا هي العلة فلما مر مرحبا وأما الواو فللزوم الالتباس بالجمع ضربوا لتلونا وأما الياء فلعدم تحمله على الفائدة عن الدم ما يقبل ما صوصتنا الشمالة أهون منم اختيارات مهون يلبت هنا نبره أنت تكلم وليت النهيد فاختير التاء لزيادة أهون يلفوتن مهون يدبر باتشو مالك هكاتن وليلا النهيد وليلا دي مسنهيد لمن هي تمرت فيلو بزول لا بزول لا كله تاء لمن تمرت هاي لزيادة فاختير التاء لزيادة دون غيره من حروف الزيادة لوجوده أي التاء في أخواته أي أخوات ضربت وهي ضربت وضربت وضربتم وضربتن إن زي تجيني تشابه طرد اللي بابني وأما زيادة التاء في تلك الأخوات فحكم وضعي حكم وضعي وتنزل شوية تجيني سلام دينون دن وضعينه إذا بتلاقي دنيا له طرد اللي بابنه ይህንን ሁሉ ለማታበቃቸው ምንድነው ቅድም የጀመረው ኢላ ስላለነው ዶረብቱማ ያልነው አንቱማ ላይ ስላለን ሚሙ ዶረብቱማ ላይ ወጀምረው ዶረብቱም ላይ ይሄን ሊመልሱ ነበር አልሆነም بالتالي ወድዒ በሆነው ላይ ምን ተከተለ طرد ولعل حكمتها أنه لما كان المخاطب من يلقى إليه الكلام اختير له حرف شديد ليتنبه عن سنة الغفلة تاء شدة له تاءكم حرف شدة ما ليه وألقي سمعه إلى ما يلقى إليه وهو شديد أو لينتبه عن سنة الغفلة يعني غفلة سنة ليكون يالله انقل جالي بحرف شديد سنقر نقع إلى آله وألقى سمعه إلى ما يلقى إليه وهو شهيد والحروف الشديدة هي أعجدك قطب يا لونه بالوال أنت ليس تستطيع أن تجد لي ولا يمكن زيادة الألف منها للالتباس بالتثنية وغير التاء مما بقي ليس من حروف الزيادة فتعين التاء هون السؤود وللزهر نبتنا إلا خمس وزيدة النون في ضربنا لضمير الشخصين المتكلمين مذكرين كان أو مؤنثين ضربنا برقص عندنا وانتنو لمعزم النفس عليه أو معه غيره لضمير الشخصين المتكلمين كالله مذكرين كان أو مؤنثين ولضمير الأشخاص أيوة مهن يشلال لا مسنم كالزنبر يلالو على متكلمين سواء كان شخص الذكورة أو الأنثى وللواحد المعزم نفسهم ما تلب لأن تحته نحن مضمر አሁን ضربنا ላይ نحن አለን ايهوس ይሄ ኢለት አሁን ሰማይነው ايهوس بالتالي አሁን من حروف ما تحته ጨመርንለት ضربنا ላይ نحن በስሉ ስላለ من حروف ከሆነ ጨመርን
وفيه نون فزيدت النون في ضربنا ليوافق ما أضمر تحته ثم زيدت الألف حتى لا يلتبس بضربنا أي لجميع المؤنث واختص الألف لخفته وقيل إنما زيدت النون لأن تحته إننا وش أننا ما استيقا بطن ربي مثلا وقيل إنما زيدت النون لأن تحته أننا مضمر أنا نقول أنتم نقول أننا كن أننا مضمر وفيه نون ثم زيدت الألف دفع للالتباس واختص الألف لوجوده في أننا كن أهم بذيهم بالو بهلتم كسر أهم ضربنا أننا أيوة يعني هنا وكيل أجيالكم هون ضربنا لي عندي نحن سلالنا وي أننا سلالنا عندما يتوقع أننا نحن معنا عندنا عندما يتوقع أننا نحن عندنا معنا غاية ما فيه أن الناس مانات نحن قلنا مجموع ضميرنا أننا قنسن أننا ناس منا أن نكوناتشو أننا ناس مان نانا نحن عند معناتشو ضمير شو ناتشو ينتمثل إننا አሁን እኮ ሸኽየው እያሉ ያሉት ضربና ስንል ከሁለቱም ወስደዋል ነው ኑኑን ከነህኑ አሊፉን አነና ካሉ ከሁለቱም ወስደዋል ሁለቱም በስም ስላሉ ደግሞ አንን ለማለት የተገደዱት ናን ብቻው መናገር ስለማይቻል እና እንደሚታወቀው ይሄ ዘሚር ሙተሲል ነው ብቻውን ስለማይነገር ነው አን በስም ያስፈልገው እንጂ ናና وفي اختيار الله يجمع المتصل منفصل كنا زايله وفي اختيار الله يجمع المتصل كنا شخيه ضمير المتصل بفلاغوتاችን ለብቻው አይነገርም ተገደን ካልሆነ በስተቀር ሶፊ